السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نتاسف بزاف على الغياب، راني في مده ما بنتش في القناة تاعي، واليوم جبت لكم وصفه بزاف سهلة. déjà راني خادمها في الانستغرام، على ديك مانيش نبان بزاف في اليوتيوب. دوك نخلي لكم رابط الانستغرام في صندوق الوصف، دخلوا كامل عندي الانستغرام، رانا نديروا les stories و les vidéos قصار بزاف. كما راكم تشوفوا les croquettes تاعنا هادو بزاف هايلين وناجحين bien بال bien، ويجوا بزاف طرايه كما راكم تشوفوا ما شاء الله، وثاني ما فيهمش بزاف مكونات. تبعوا معنا la vidéo حتى الاخر. عندنا 3 حبات تاع بيض كاملين بهذه الطريقة، نزيدوا الحبة الرابعة ونسحقوا منها غير البياض والصفار نديروه على جهة. عندنا هنا كأس إلا ربع تاع سكر، ونزيدوا نصف كأس تاع الزيت كما راكم تشوفوا، ونزيدوا هنا بوشور تاع الليمون بهذه الطريقة، ونخلطوا كامل المكونات مليح حتى اللي يتخلط كامل هذاك السكر. هنا عندنا كيلة تاع فرينة ونزيدوا لها كيسة خميرة كيميائية، وزدنا هنا الكيلة الثانية كما راكم تشوفوا، ونبداو نزيدوا في الفرينة غير بشوية، ما ديروهاش على ضربة، الفرينة نبداو نزيدوا غير بشوية باش نتحصلوا على القوام اللي نحتاجو، ما نسحقوهاش تكون ناشفة بزاف وما تكونش طرية بزاف كما راكم تشوفوا. نخلطوها هكا، ودركا نبدا بيديا ونبدا نزيد في الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على العجينة تاعي تكون طرية كما راكم تشوفوا. نخلوها ترتاح حاجة تاع 10 دقائق ونخدموها بهذا الشكل. عندنا الصفار تاعنا زدنا له منكه تاع القهوة ولا نسكافيه بهذه الطريقة، نديرو نسكافيه ولا القهوة ماشي مشكلة. عندنا هذا منكه تاع قهوة ولا تقدروا ديروا النسكافيه، نخلطوا bien كيما راكم تشوفوا. هذه اللي نديروها من الفوق باش تعطينا هذاك اللون ولا هذاك الشكل الفوقاني كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. اللي تبغوا تقدروا ديروا، انا خدمت هذا المستطيل اللي نخدموا به les croquettes، وخدمت هذوك الدويرات اللي نخدموا بهم les galettes تاعنا. المستطيلات هادو ولا الدويرات ما تخدموهمش غلاط بزاف، parce que كي نديروهم في الفرن غادي يتضاعف الحجم تاعهم كيما راكم تشوفون. بعد لي طابونا ما شاء الله خرجوا الله يبارك، نشعلوا عليهم من تحت حتى نشوفوهم محمروا شوية، نشعلوهم من الفوق حتى ليدوا الشكل تاعهم. كما قلت لكم المستطيلات تاعنا هادو اللي نخدموا بهم les croquettes ولا الشكل هذاك تاع les croquettes كما راكم تشوفوه، voilà ما شاء الله بزاف طريين، صدقوني والله غير بزاف طريين وبزاف بنان كما راكم تشوفوا الله يبارك، حاجة بزاف شابه وكما راكم شفتوا ساهلين بزاف. ان شاء الله تجربوهم، ما بقى غير نقول لكم سلام.